يا الله إله إليك أبكر عطشات إليك نفسي يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكداك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أسكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردل لك لأنك سرت لي عونان وبزل جناحيك أبتهجو أما الذين طلبوا نفسي للهلاي فيدخلون إلى أسافر الأرض ويدفعون إلى يد السيفي ويكونون أنصبط للسعادة أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلف به لأن فواه المتكلمين بالظلم تسد أبعل الرجل الذي لم يسلك في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاط لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في نموس رب إرادته يلهجو نهارا وليلا فيكونك الشجرة المغروسة على مجار المياه التي تعطي صمرها في حينه وورقها لا ينتسر وكل ما يصنعه ينجح فيه ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجه الأرض فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاط في مجمع صدقين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين فتوباء أذن الله لماذا ارتقت الأمام وتفكرت الشعوب بالباطل قام ملوك الأرض وتأمر الرؤساء معا على الرب وعلى مسيحي قائلين لنقطع أغلى لهم ولنطرح عنا نيرهما الساكن في السماوات يضحكوا بهم والرب يستهزئوا بهم حين إذن يكلمهم بغضبه وبرجسه يرجفهم أنا أقمته ملكا على سهيون قبلي قدسه لأكرز بأمر الرب الرب قال لي أنت ابني وأنا ليوم ولدت سلني فأعطيك الأمم مراسك وسلطانك إلى أقطار الأرض لطرعاهم لطرعاهم بقديب من حديد ومثل آنية الفخار تصحقهم بل أنا أيها الملوك فهموا تأدبوا يا جميع قضاة الأرض أعبدوا الرب بخشيته هللوا له برعدتين إلزموا الأدب لأن لا يغضبوا الرب فتضلوا عن طريق الحق عندما يتقط غضبه بسرعة طوبى لجميع المتكلين عليه أذلوا يا رب لماذا قصر الذين يحزنونني كثيرون قاموا علي كثيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله أنت يا رب أنت ونصري مجدي ورافع راسي بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبلي كدسه أنا اتقعت ونمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين نبي القائمين علي كم يا رب خلصني يا إلهي لأنك ضربت كل من يعاديني باطلاً أسنان الخطة صحكتها للرب الخلاص وعلى شعبه بركته الليلوية إذا دعوت استجابت لي يا إله بري في الشدة فرقت عني ترأف علي يا رب واسمع صلاتي يا بني البشار حتى متى تسكنوا كلوبكم لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذيب أعلموا أن الرب قد جعل كدوسه عجباً الرب يستجيب لي إذ ما صرخت إليه اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقولون في قلوبكم الدم عليه في مضاجعكم اذبحوا سبيحة البر وتوكلوا على كسرون يقولون من يرين الخيران قد أضاء علينا نور وجمك يا رب أعطيت سروراً لقلبي أوفر من الذين قصرت حمطتهم وخمرهم وزايتهم وزايتهم فبالسلام أطجع أيضاً وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء أعطيت يا رب أعطيت يا رب أعطيت لكلماتي وأسمع صرائي أصغي إلى صوت البطيء يا ملكي وإلهي لأني إليك أصلي يا رب بالغدات تسمع صوتي بالغدات أقف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الإسم ولا يساكنك من يصنع الشراء ولا يثبت مخالف النموس أمام عينيك يا رب أبغط جميعا فاعل الإسم وتهلك كل الناطقين بالكذب رجل الدماء والغاش يرسله الرم أما أنا فبكسرتي رحمتك أدخل بيتك وأسجد قداما هيك القدساك بمخافتا اهدني يا رب ببراك من أجل أعداء سهل أمامي طريقا لأن ليس في أفواهم صدق باطلون هو قلبهم حنجرتهم كبرون مفتوحون وبألسنتهم قد غشوا فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤمراتهم وككسرت نفاقهم أستأصلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب وليفرحوا جميع المتكرين عليك إلى الأبد يصرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك لأنك أنت يا رب بارك تصديكي كما بترسل مصرتي كللتنا أكلم يا رب يا رب لا تبكتني بغضبك ولا تؤدبني بصغطك ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربا ونفسي قد انزعجت جدا وأنت يا رب وأنت يا رب فإلى متى عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك لأنه ليس في الموت من يذكره ولا في الجحيم من يعترف لك تعبت في تنودي أعوم كل ليلة سريري ود بدموعي أبل فراشي تعقرات من الغضب عيناي شاخته من سائر أعدائي ابعدوا عني يا جميع فعلي الإسمي لأن الرب قد سمع صوت بكائي الرب سمع تضرعي الرب لصلاتي قبل فليخزى وليطرب جدا جميع أعدائي وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا أهللويا أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات من أفواه الأطفال والرضعان هيأت سبحان من أجل أعدائك لتسكتا عدوان ومنتقما لأني أرى السماوات أعمال يليك القمر والنجوم أنت أسستها من هو الإنسان حتى تذكره أو ابن الإنسان حتى تفتقده أنقصته قليلا عن الملائكة بالمجد والكرامة وقته وعلى أعمال يديك قمته كل شيء أغضعت تحت قدميه الغنم والبكر جميعا وأيضا بهايم الحطل وطيور السماء وأسماك البحر السالك في البحار أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرد كلها أهل نوع قلسني يا رب فإن البارة قد فنى وقد قلت الأمانة من بني البشر تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطنة شفاه غشة في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستأصل الرب جميع شفاه الغشة واللسان الناتج بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو ربون علينا من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاصة عرانية كلام الرب كلام النقي فضة محمد مغربة في الأرض قد صفيات سبعات أضعاف وأنت يا رب تنقينا وتعفزنا من هذا الجيل وإلى الظهر وإلى الظهر المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفعك أكسرت أعمار بني الباشا أوه آه وهذه المشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النهار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنر عيني لألا أنا ما نوم الموتى لألا يقول عدوي إني قد قويت عليه الذين يحزنونني يتهللونها إنا أنا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت يبتهد قلبي بخلاصك أسبح الرب المحسن إلي وأردد لإسم الرب العالي يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل كدسك السالك بلعب في الطريق والفاعل البر المتكلم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنعه بقريبه سوءا ولا يقبله عارا على جرانه فعلى الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب الذي يحلف لقريبه ولا يغضر به ولا يعطي فضته بالرباء ولا يقبله الرشوة على الأبرياء الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الأباء ألفزني يا رب فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي لا تحتاج إلى صلاحي أظهر عجائبه لكدسي الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته قصرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر لا أجمع مجامع من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي الرب هو نصيب مراسي وكأسي أنت الذي ترد إلي مراسي عبالي المساحة وقعت لي في أرض خصبا وإن مراسي لسابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنزرني كل يتايا تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل عين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الرجاء لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك البهجة في يمينك إلى الإنكداء أهل ليلويا السموات تحدثوا بمجد الله والفلك يغبر بعمل يديه يوم إلى يوم يبد قولا وليل إلى ليل يظهر علما لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وإلى أقصص مسكونتي بلغات أقوالهم جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره يتهلله مثل الجبار الذي يسرع في طريقه من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء ولا شيء يختفي من حرارتها نموس الرب بلا عيبين يرد النفوس شهادة الرب صادقة وتعلم الأطفال فرائد الرب مستقيمة تفرح القلب وصية الرب مضيئة نير العينين عن بعد خشية الرب زكية دائمة إلى أبدي الأباد أحكام الرب أحكام حق وعادلة معان شهوة قلب مختارة أفضل من الزهبي والحضار الكثير السمن وأحلى من العسل والشان عبدك يحفظها وفي حفزها سواب عظيم الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة يا رب تنهرني ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي فحينئذ أكون بالعيب وأطنق من خطية عظيمة وتكون جميع أكوال فمي وفكر قلبي مردية أمامك في كل حين يا رب أنت معيني ومخلصي مردية أمامك أمامك خطية عبدك أمامك إليك يا رب رفعت نفسي يا إلهي عليك توكلت فلا تغزني إلى الأبان ولا تشمتوا بأعدائي لأن جميع الذين ينتظرونك لا يغزونك ليغزى الذين يصنعون الاسم باطلا اظهرني يا رب تركك وعلمني سبولك اهدني إلى عدلك وعلمني لأنك أنت هو الله مخلصي وإياك انتظرت النهار كله اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك لأنها سابدة منذ الأزل خطايا شبابي وجهلاتي لا تذكر كرحمتك اذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب الرب صالح ومستقيم لذلك يرشد الذين يخطؤون في الطريق يهدي الودعاء في الحكم يعلم الودعاء طرقه جميع يعطرق الرب رحمة وحق لحافظي عهده وشهداته من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيتي لأنها كسيرة من هو الإنسان الخائف الرام يرشده في الطريق التي ارتضاها نفسه في الخيرات تسبن ونسله يا رسول الأرض الرب عزال خائفي واسم الرب لأطقيائه ولهم يعلن عهده عيناي تنظراني إلى الرب في كل حين لأنه يكتذب من الفخر جلي انظر إلي وارحمني لأن ابن وحيد وفقير أنا أحزان قلبي قد كسرات أخرجني من شلائدي انظر إلى زلّي وتعبي واغفر لي جميع خطاياي انظر إلى أعدائي فإنهم قد قصروا وأبغضوني ظلمان احفاظ نفسي ونجني لا أغزى لأني عليك توكلت الذين لشر فيهم والمستكمون لسقوبي لأني انتظرتك يا رب يا الله انكز اسرائيل من جميع شدائده الرب نوري وخلاصي ممن أخاف الرب حسن حياتي ممن أجزع عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي مضايقيا وأعدائي عصروا وسقطوا إذ يحاربني جيشون فلن يخاف قلبي وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن واحدة سألت من الرب وإياها ألتمسوا أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي لكي أنظر نعيم الرب وأتفرص في هيكله المقدس لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي سطرني بستري مظلته وعلى سخرة رفعني والآن هوزا قد رفع رأسي على أعدائي طفت وزبعت في مظلتي زبيحة التهليل أسبحه وأردله للرام استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك الذي به دعوتك ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي طلبت وجهك ووجهك يا يا رب ألتمسوا لا تحكم وجهك عني ولا تنبسوا بغضبين عن عبدك كل معينا لا تغزني ولا ترفضني يا الله مخلصي فإن أبي وأمي قد تركاني وأمر رب فقبلني علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل مستقيم من أجلي أعدائي لا تسلمني إلى أيدي مضايكيا لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلمان وأنا أؤمن أني أعين خيرات الرب في أرض الأحيان انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك وانتظر الرب enchالته اهلم يا الله إليك أبكر لأن نفسي عطشات إليك يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكتك لأن رحمتي أفضل من الحياة شفتي تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاء نبارك اسمك يا رب كنت أسكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك لأنك سرت لي عونا وبزل جناحيك أبتهجوه التحقت نفسي وراءك ويمينك عضلتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعالي أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلفوا به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسدون أليلويا يطرأف الله علينا ويباركنا وليزهر وكهو علينا ويرحمنا لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب كلها لتفراح الأمم وتبتهي لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب جميعا الأرض أعطت سمرتها فليباركنا الله إلى هنا ليباركنا الله فلتخشاه جميعا أكتر الأرض أليلويا اللهم التفت إلى معونتي يا رب أسرع وأعيني ليخزى وليخزى وليخزى طالب نفسي وليرتدوا إلى خلف ويخزى للذين يبتغون لي الشرى وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعمان نعمان وليبتهج ويفرحوا بك جميعا الذين يلتمسونك وليكون في كل حينين محبوا خلاصا فليتعزموا الرام وأما أنا فمسكين وفقير اللهم أعني أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطئ أليلويا سبحوا الرب أيها الفتيان سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبان من مشارك الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب الرب عال على كل الأمم فوق السماوات مجده من مثل الرب إلى هنا الساكن في الأعالي النظر إلى المتوضعين في السماء وعلى الأرض المكيم المسكين من الطرى الرافع البائسة من المسبلة لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذي يكعد العاكرة ساكنة في بيت أمي أولاد أمي أولاد فارحة ا realms أمي أولاد وأنصت إلى كلام فمي فإن الغرباء أقاموا علي والأقوياء طلبوا نفسي فلم يجعلوا الله أمامهم هوز الله عوني والرب ناصر نفسي يرد الشرور على أعدائي بحقك أستاصلهم فأسبحوا لك طائعان وأعترف لإسمك يا رب فإنه صالحون لأنك من جميع الشدائد نجيتني وبأعدائي نظرت عينا أبليلوية ارحمني يا الله ارحمني فإنه عليك توكلت نفسي وبزل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الإسمي أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي أرسل من السماء فخلصني وأجعل العار على الذين يطؤونني أرسل الله رحمته وحقه وخلص نفسي من بين الأجبال إذنمتم الطاربان أسنان أبناء البشر سلاح وسهامون ولسانهم سيف مرهاف اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض نصبوا لرجلي في خاخا وأحنوا نفسي حفروا قدام وجهي حفرطين فسقطوا فيها مستعد قلبي يا الله أسبح وأرتل في تمجيدي استيكز يا نفسي استيكز أيها المزمار والكسار أنا أستيكز مبكرا أعترف لك في الشعوب يا رب وأرتل لك في الأمم لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات وإلى السحاب عدلاك اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض أرتفع مجمع